السلام عليكم الاخوان ديالي والاخوات ديالي، la famille، العائلة نزا اركان كاملين. لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه ورمضان كريم. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحيحه والرزيق وتيسير الامور. ودائما كنبداو باللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. بغيت البنات صراحه، الاخوات ديالي والاخوان، بغيت نشارك معكم هاد الهديه. جبتها ليا واحد الاخت من طاطا وكنوجه ليها تحية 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 كبيره. قالت لي ديري ليا واحد dédicace الناس ديال طاطا، فتحياتي dédicace الناس ديال طاطا كاملين. انا الصراحة كنتعامل مع الناس اللي كاينين في طاطا، الصراحة الله يعمرها دار. وكنوجه لك اختي خديجة التحية وشكرا لك على الهديه. وقالت لي مسكينه: على مالك اختي نزا؟ قالت لي: غير انت اللي كتعرفي ديري les cadeaux. ها انا حتى انا جبت لك الهدية من طاطا. مسكينه الله يجازيها بالخير، وتحياتي لك وشكرا لك اختي العزيزه، راه لا يخطيك عليا. ايوا وها هي الهدية ديالي، انا غادي نفتحها معكم. الله يجازيها بالخير، شكرا لك خديجة اختي ولا لا يخطيك، وبارك الله فيك، في ميزان حسناتك ان شاء الله يا بنت الخير. ها هي كتشوفوا الاخوات ديالي، هذه راه الحنة ديال طاطا، وكاين هنا حتى السواك كما كتشوفوا. وبالنسبة للحنه، والله الا راه قلت لها راه كتصايبها لي الوالدة ديالي في البلاد وداك الشيء. قالت لي مسكينه: هذيك كتبقى دائما الام ديالك وكتصايبها لك في البلاد، وحتى انا زعما عندي الحق نجيب لك واحد الهدية واخا بسيطه، قبلي عليا. ومسكينه قبلت منها الهدية وتنشكرها بزاف والله يجازيها بالخير. وتحياتي للناس ديال طاطا، وتحياتي لجميع الاخوان والاخوات داخل المغرب وخارج المغرب. تحياتي لكم اينما كنتم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.